اليوم العشاء من اوريجال كافيه بالشارقة. ما كترنا اليوم اصناف، 3 اصناف بسيطة، بعدين رح ندخل بالحلو لانه هو اختصاص حلويات. يا عين عليك، هاي الفاهيتا. بسم الله الرحمن الرحيم. اعطينا لقمة ثانية مشان نحس اذا طيبة او لا. نغنغ لي اياها هون بالزيت. الدجاج اللي فيها رايح نيفه والبهارات تبعها بتجنن. هدول بالاخير لازم نقشطهم مشان الله يدخلنا الجنة، تكون اللقمة منغنغة نغنغة. شوربة الفطر بتتقدم بهالمنظر هذا. شوفوا لي على اتيكيت شوربة الفطر اللي عندهم، حاطينها جوا صنة. شو هاي؟ لمين هاي؟ مع الفاهيتا؟ الله يسامحك، الفاهيتا، الفاهيتا صارت وين؟ بس شو هي الصوص؟ كامولي؟ هاي الكافيه تعتبر من الكافيهات ال five star في الامارات، عندهم 4 فروع في الشارقة وهذا الفرع الجادة. تعالوا لندوق هالاختراع الرهيب. يا الله، وقت هيك بتحفوا المعلقة من تحت وتطلع الخبزة مع.